اللي تسبب له في الموت تاعو ربي وكيلو، حسبي الله ونعم الوكيل. خلى لي تامة. كيفاش دايرة مسكينه بالسكر بلا tension كاع. هذه ماشي شركة، هذه حقه ما كاين والو. مسكين دوكا كيفاش نديرو، كيفاش نعيشو، كيفاش بنتو خلى طفله même pas عام. جميع اللي تسبب له في الموت تاعو ربي وكيلو، حسبي الله ونعم الوكيل.